يعني تم التحفظ عليه. اول ما عرفت الخبر ده هربت هي ومين واللي معاها التاني، اللي هو ما اعرفش ان هو اللي هو صاحب اصلا جوز امه. يعني ما اعرفش واحد منهم هو اللي راح بيه المستشفى، يا جوز امه يا صاحبه، ما علينا، هما الاثنين واحد يعني مش هتفرق. طبعا على طول اتعمل كمين لحد ما تم القبض عليهم واعترفوا. قالت والله انا ما اقصدش ان انا اموته، واحنا ما نقصدش نعمل فيه كده، ولكن احنا ما كناش عايزينه يشوفنا واحنا بالوضع دوت. وضع ايه؟ وضع ايه انتوا بتعملوه صح اصلا؟ يعني انتوا مبسوطين بنفسيكم يعني؟ وانتوا عشان تشربوا وتخلصوا على الولا؟ هو في ايه؟ ربنا يرحم كريم طبعا، شهيد من الجنة ان شاء الله، او شهيد في الجنة ان شاء الله. طفل لسه ما شافش من الدنيا غير الوحش، بس ما شافش غير ما عندهاش قلب، ما شافش غير راجل المفروض ان هو مكتوب في البطاقة بس ذكر، وهو للأسف لا يصلح ان هو يكون ذكر. حسب الله ونعم الوكيل، وسلام. ورسالة بقى أخيرة لكل أم أو أب بترمي عيالك عشان خاطر نزواتك أو حياتك، هم ذنبهم إيه عشان يحصل لهم كده بسببك؟ راجع نفسك. مع السلامة.